السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفترة الأخيرة تم شلح قمص قبطي في الكنيسة الأرثوذكسية بسبب اعتداءات جنسية. آلاف القصص اللي بتتكلم عن التحرش الجنسي بالبنات، يا ترى ده ليه حصل وإيه حله؟ وهل الإسلام وضع حلول لمشكلة التحرش الجنسي؟ تابع الحلقة للآخر وقول لي رأيك بعد اللي هتسمعه. هل من الممكن أن يكون في تحرش بعد الحلول اللي وضعها الإسلام؟ لو مهتم بمحتوى القناة اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط الباتريون اسفل الفيديو. في الفترة الأخيرة دي انتشرت قصة بنت اسمها سالي زخاري، وهي بتحكي عن تحرش جنسي حصل ليها سنة 1997 يعني من حوالي 23 سنة من كاهن قبطي في الكنيسة الأرثوذكسية، وجه يخدم في كنيسة قريبة من البنت دي، وأقنع والدة سالي إن هو يخلي سالي تبدأ الاعتراف وهي صغيرة عندها حوالي 11 سنة، وقعد يسألها أسئلة خاصة جدا بكلام جنسي وكده، وإن هو بدأ يضع إيده في أماكن حساسة. حكت إن هو تم التحرش بيها بطريقة سيئة جدا، وإنها مش قادرة تنسى اللي حصل ده اللي هو بقاله 23 سنة، وإن هو تم الضغط عليها كتير إنها تدخل معاه أوضة للاعتراف هي وهو لوحدهم، وهي كانت بتحاول دايما تتهرب، وساعات كتير كانت بتروح بيت جدتها. واخيرا قدرت انها تتكلم بعد 5 سنين، يعني كان عندها حوالي 16 سنة بعد اللي حصل ده، وقالت لحد اسمه القمص يوسف ان اللي حصل ليها ده حصل كذا كذا كذا، وقالت له التفاصيل، وقال لها ان في ناس كتير اشتكت من الموضوع ده بسببه، وقال لها ان هو بعته مصر والكنيسة هتتعامل معاه لما يروح مصر، وطلب منها تسامح القس اللي عمل كده معاها. المثير انها اكتشفت انه بعد كده تم ترقية القس اللي هو المتحرش ده بقى قمص، فهي بتقول ان هي بقى لها 17 سنة بتحارب من اجل قضيتها دي، وهتفضل مستمرة في الحرب. وقالت كمان ان بعد وقف القمص عن الكهنوت اتحول للمحاكمة، والبابا توادرس لحد النهاردة مش راضي يشلحه او يمضي قرار شلحه. البنت وضعت صورته للتأكيد على ان هو الشخصية المتحرشة دي. المهم الموضوع انتشر على الانترنت، والكنيسة اصدرت بيان بعدها بيومين اعلنت فيه شلح القمص وعزله من كهنوته بعد اثبات حالات تحرش ويمكن اغتصاب تم الابلاغ عنها من مصر وكندا والولايات المتحدة الامريكية من اكتر من 20 سنة، وهو بيتم ده يعمله، واللي بيتعمل له ساكت وهو قاعد الله يسهله. تم عزله من كهنوته فقط، رغم انه المفروض يتقدم للمحاكمة ويتشنق كمان، مش بس يتحبس. مبدئيا كده وقبل اي شيء احنا مش بنعرض الكلام ده من باب ان احنا يعني شوفوا اللي بيحصل والناس الوحشة والكلام ده خالص، لكن ما كانش لازم ابدا البنت دي تنشر الكلام ده عشان يشلحوا القمص بعد 17 سنة من شكواها. ده هي واحدة، فما بالك غيرها قد ايه؟ وما خفي كان اعظم. ولذلك لازم نعرف ان المسلمين اكتر ناس تعاطفوا مع البنت دي على السوشيال ميديا، لان الحق لا يتجزأ، ورفضك للتحرش هيخليك ترفض اي نوع تحرش من اي جهة كانت، ومهما كانت موجهة لمين، حتى لو واحدة غير مؤمنة بوجود الله سبحانه وتعالى من الاساس، مع العلم ان ده يعتبر اغتصاب مش مجرد تحرش. يعني اللي هي بتحكيه ده هو اغتصب البنت وهي عندها 11 سنة، وده قص بلبس الكهنوت. دي قصة من آلاف القصص اللي انتشرت على النت، وفي منها كتير اللي يستحق التعاطف، لكن هل هنفضل مستمرين في التعاطف بدون حل مجتمعي حقيقي؟ أنا حابب في الحلقة النهاردة إن شاء الله إن أنا أتكلم عن إزاي الإسلام وضع حلول لمشكلة التحرش من جذورها، وده بيؤكد على فكرة إن الإسلام دين كامل متكامل، مفيش فيه شيء إلا وموجود في الإسلام حله. يعني حتى مسألة بسيطة جدا في التشريع اتكلمت عنها في بوست على اليوتيوب وعلى الفيسبوك، ان مسألة التشريع الله سبحانه وتعالى وضع تشريع للمرأة وميراث المرأة كامل. في المسيحية ما فيش كده. في المسيحية لسه المحكمة قضت بان هو الست زي الراجل بعد 2000 سنة او اكتر من 2000 سنة الى الان لسه ما وصلوش لحل الموضوع ده، لكن الاسلام وضع حله. فعشان كده انا بقول الكلام ده وبقول صراحة ان الاسلام يا جماعة، الاسلام وضع حلول لكل شيء. كان ممكن اعمل حلقة النهاردة وادين المتحرش واقول لك نقبض عليه وخلاص، لكن القبض على المتحرشين ما حلش مشكلة التحرش الجنسي في الغرب رغم صرامة القانون في المواضيع دي. فلازم نتكلم عن حل مجتمعي شامل، وهو ده اللي وضعه الاسلام العظيم. اول حاجة وضعها الاسلام في مشكلة مواجهة التحرش هو غض البصر. من ضمن الحلول اللي وضعها الاسلام في مواجهة التحرش هو غض البصر. لا شك ان في كل الحالات المسلم مطالب ان هو يغض البصر،
حتى لو اللي امامه دي مش لابسه تماما. ولو تفتكروا زمان اللي كان بيبص في الارض وهو بيكلم واحده كانوا بيقعدوا يهاجموه ويقولوا انت مش عايز تبص لي ليه، هو انت شايفني شيطانه وحاجات زي كده. الله سبحانه وتعالى يقول قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. حتى لو اللي أمامك دي مسيحية أو يهودية أو حتى ملحدة، فلا يحق للمسلم أنه ينظر للنساء. ودي كانت أول نقطة، وهي نقطة كفيلة أنها تحارب التحرش الجنسي بنسبة كبيرة. يعني تخيل كده المسلم ماشي وهو مش باصص أصلا لأي واحدة في الشارع، هيجي منين التحرش؟ أهو حاجة بسيطة جدا كانوا بيتريقوا عليها زمان، وهي كانت ممكن تحل المشكلة دي من جذرها. ولما نتكلم عن الشرع والحلال والحرام فهو أكيد أفضل مليون مرة من القانون. ليه؟ لأن الشرع بيكون شيء داخلي غير ظاهر غير القانون. لما تكون الحاجة شرعية وفيها حلال وحرام مش هعملها حتى وأنا قاعد لوحدي. لكن لو الحاجة ممنوعة قانونا فسهل جدا ان انا اعملها ومحدش شايفني، وده اللي بيميز الحلال والحرام عن القوانين الغربية مثلا. تاني حاجة ممكن نتكلم عنها هو دور الإعلام في مواجهة التحرش. فالإعلام لازم يواجه التحرش مش يساعد على نشره، وده اللي للأسف بيحصل إن هو بيساعد على نشره. أغنية زي أغنية شاكوش، واحد يعني عندنا في مصر، واللي بتتكلم عن بنت الجيران وهو قاعد بيجازف في بنت الجيران وبيصفها حتة حتة، هل ده مش نشر لثقافة التحرش؟ هل أغنية زي دي مش تعتبر تحرش رسمي؟ يعني تخيل كده واحد ماشي في الشارع واحدة ماشية قدامه، هيبص لها ازاي مع الأغنية دي؟ مش هيبص لها زي ما بتقول الأغنية، وكأنهم مصممين على نشر التحرش الجنسي وثقافته بين الشباب. ازاي هنقدر نواجه التحرش والحاجات دي موجودة؟ فيلم اسمه آخر الرجال المحترمين، بطله نور الشريف الله يرحمه. والمفترض ان الفيلم بيتكلم عن شخصية كويسة جدا وبيحب الناس وبيحب شغله وبيحب الأطفال، وهيطلع عينه في الفيلم بسبب ان في بنت تاهت منه وهو قاعد يدور عليها لآخر الفيلم، وتعامل مع الموضوع بإنسانية قوي مع اللي خطفتها كانت مريضة نفسيا. ورغم كده إلا انهم جايبين الممثل نور الشريف وهو في حديقة الحيوان وبيشرح للأطفال الصغيرين الزرافة، وسرح في الجهة التانية وبص على واحدة ماشية متزينة وحاطة مش عارف ايه وبتاع، وقال ايه، وزي ما انتم شايفين رقبتها طويلة وجميلة وهو بص على البنت، والزرافة عموما زرافة. فواحد بقى قاعد سرحان بقى والهان على نفسه. فتخيلوا انه رغم انه المفروض ده اخر الرجال المحترمين الا انه هو قاعد بيبص على واحدة والموضوع هزار. الا يعد هذا نشرا للتحرش؟ شخصية خفيفة ودمها خفيف وبيبص على واحدة وبيقول الكلام ده. يعني للأسف الإعلام بيساعد طبعا في نشر التحرش بالنماذج دي. فالإسلام قال لا تشيع الفاحشة، فلازم يكون مبدأ للمجتمع إنهم يرفضوا نشر الفاحشة دي. من ضمن الأمور أيضا اللي وضعها الإسلام دور الناس عموما إنهم يرفضوا التحرش الجنسي بكل أشكاله لأنه أصلا محرم. فدور المسلم إنهم يأمروا بالمعروف. فالله سبحانه وتعالى يقول كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فأنت لما تشوف واحد صاحبك أو واحد غريب ماشي بيتحرش بالبنات، واجب عليك كمسلم، فرض عليك كمسلم إنك تنهى عن المنكر ده وتقومه. أيضا من ضمن الأمور وهي طبعا أمر مهم جدا الحشمة. البنت مأمورة بالاحتشام كمسلمة، وطبعا زي ما قلنا ان عدم احتشامها مش مبرر للتحرش. يعني مش عشان واحدة كده فالواحد يتحرش بيها، لا، ما هو الواحد ده مأمور بغض البصر وهي برضو مأمورة بالاحتشام، لكن في الاخر لازم المسلمة تكون محتشمة لان الله سبحانه وتعالى امرها بكده. ومش محتاج اجيب ادلة لان اكيد الكل هيسأل هل الحشمة هتقلل التحرش؟ الحقيقة انها بتقلل التحرش بنسبة كبيرة جدا، وده معروف. لان من الاخر كده هو اكيد مش هيبص على واحده منتقبه او محجبه محتشمه، لكن اكيد هيبص على اللي لابسه شورت او بيكيني او غيره، والبصه دي بتوصف على انها تحرش، فاكيد اللي مش لابسه هتكون ملفته اكتر. وحتى اللي مش طبيعته التحرش ممكن تلفت نظره ويبص، وساعتها هيدخل في قائمه المتحرشين. طيب هل المحجبات مش بيتم التحرش بيهم؟ اكيد بيتحرشوا بيهم مع وجود الزينه الايام دي والحجاب النص لبه ده والنقاب اللي المسكره مغطياه هتتعاكس. وكل ده يعني كل ما الحاجات دي هتقل كل ما هيقلل نسبه المعاكسه او التحرش، واستحاله تكون بنفس النسبه، استحاله. فوجود الحشمه بيقلل التحرش مع القائمه اللي قلناها في الحلقه. الفكره كلها مثلا واحد سايب باسورده في ورق وبيرميه على الناس، فوارد جدا ان كذا واحد يخش يفتحه، لكن اللي محافظ على الباسورد بتاعه مش هيحاول يفتح حسابه إلا المتسلل أو المجرم
او المعتدي، فطبعا النسبة وقتها هتبقى تقل. فواجب المسلمة انها تحافظ على نفسها، لان حتى لو الشخص المتحرش ده اتعدم، صدقيني والله بيفضل مسبب جرح وألم في نفسية البنت اللي تم التحرش بيها. فانت على قد ما تقدري حافظي على نفسك، وسيبك من اللي يقولك البسي اللي انت عايزاه وهم يمنعوا التحرش بطريقتهم. سيبك من الكلام ده، اصلا مخالف للشرع يعني. ايضا من ضمن الامور لمواجهة التحرش اللي وضعها الاسلام الاختلاط، تجنب الاختلاط بين الرجال والنساء. اكيد حاجة زي كده بتقلل التحرش بنسبة كبيرة. ولو شفنا في سنة النبي صلى الله عليه وسلم هنلاقيه ان هو كان بيمنع الاختلاط في المسجد حتى عند الخروج من المسجد. فمثلا في صحيح الإمام البخاري عن هند بنت الحارث أن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم قام النساء حين يقضي تسليمه، ومكث يسيرا قبل أن يقوم. قال ابن شهاب: فأرى والله أعلم أن مكثه لكي ينفذ النساء قبل أن يدركهن من انصرف من القوم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان بيعطي فرصة للنساء ان هم يخرجوا عشان ما يحصلش اختلاط في الخروج، والاحاديث طبعا كثيرة في هذا الباب. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان بيمنع اختلاط المسلمين والمسلمات وهم خارجين من المسجد اللي هم داخلين يصلوا، فما بالك بالاختلاط اللي بنقرأه او اللي بنقرأ عنه في صفحات الفيسبوك وغيره. ايضا من ضمن الامور اللي وضعها الاسلام لمواجهة التحرش هو الخلوة. ما ينفعش البنت والولد يكونوا في مكان مقفول عليهم ومش معهم محرم، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حسب ما ورد في الجامع الصحيح للسنن والمسانيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يخلون بامرأة ليس معها ذو محرم منها فإن ثالثهما الشيطان. اللي اتكلمت عنه في حلقة النهاردة ده جزء صغير من مواجهة الإسلام للتحرش الجنسي، وده بيؤكد على عظمة الإسلام وعظمة التشريع الإسلامي. في نقاط طبعا تانية في الموضوع ده بس وقت الحلقة مش هيسمح عشان نوضح، لكن عايزك تحكم بعقلك. لو ما فيش اختلاط زي اللي احنا بنشوفه الأيام دي، ولا في خلوة ما بين الرجال والنساء والرجال بيغض البصر والبنت تحتشم والإعلام بيساعد على التوعية ضد التحرش، تفتكر هيكون في تحرش؟ هيجي منين؟ ظاهرة التحرش دي لازم المجتمع هو اللي يواجهها بكل أفراده ومؤسساته بتطبيق الشرع. ولو اتبعنا القرآن والسنة في الموضوع ده بأمر الله سبحانه وتعالى هتنتهي هذه الظاهرة تماما وهتختفي. آخر حاجة أحب أقولها: انتشرت قصص سيئة جدا من صفحات وشخصيات بتمارس كل أنواع الشذوذ في حياتها، زي واحدة تقول إن تم التحرش بيها وهي نايمة مع صديقها، واللي اتحرش بيها واحد صاحبهم قاعد معاهم في نفس البيت. يعني اصلا هي قاعده مع واحد صاحبها وبيمارسوا الزنا وزعلانه من التحرش. الحاجات ما هو يعني هو هيبص لك ازاي؟ يعني بيتحرش بيه كده، ما هو شايفك كده فخلاص دوس يعني. الحاجات اللي زي دي بتخلي الناس تخاف تتعاطف مع اي بنت تعرضت لتحرش اصلا، ولازم المجتمع زي ما بيرفض التحرش يرفض النماذج اللي زي دي. خلص الفيديو. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط الباتريون اسفل الفيديو. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.